ذو ضيوف يا سيد منير خير الدين عضو المكتب التنفيذي للاتحاد العام لطلبة تونس. سي منير اهلا وسهلا مرحبا بك. وسيد زياد بومخلال مكلف بفيصل شباب بفصيل بالاحرى شباب النهضه بالجامعه وعضو الهيئه التاسيسيه لحركه النهضه. سي زياد مرحبا بك. مرحبا. خلينا في البدايه نسمعوا من كل واحد منكم شنو اللي صاير في كليه الحقوق والعلوم السياسيه بتونس وعلاش اللي صار، وخلينا نبدا معك سي زياد نسمعوك. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. طبعا في البداية أريد أن نشكر قناة حنبال على فتح هذا المنبر للحوار في الموضوع الطلابي وهو موضوع مهم جدا في علاقة بكلية الحقوق والعلوم السياسية بتونس والأحداث التي جرت منذ يومين في ساحة الكلية. طبعا هذه هي كانت أحداث في الحقيقة أحداث عنف دامية. كان المسرح متاعها هي ساحة كلية الحقوق بتونس. بداية الحكاية هي كالتالي: أن هناك مجموعة من الطلبة ينشطون ضمن نادي ثقافي تحت اسم 3 أبعاد، أرادوا إقامة تظاهرة ثقافية إحياء لذكرى يوم الأرض الفلسطيني، احتفاء بالقضية الفلسطينية. هذا نهار تاش؟ هذا يوم الأربعاء 4 أبريل. 4 أبريل يوم الأرض مش 30 مارس؟ أي يوم. طبعا هو الاحتفاء بذكرى يوم الأرض كان متأخر قليلا ببعض الأيام على اعتبار أنه الجامعة كانت في عطلة يوم 30 مارس باعتبار انتهاء العطلة كان في تلك اليوم. فاختاروا هذا الموعد لإقامة هذه التظاهرة، ولكن ما راعى مجموعة من الطلبة اللي فيهم بعض من عناصر حركة النهضة ومن منظري حركة النهضة إلا أنهم تعرضوا إلى عنف شديد من طرف عناصر من الاتحاد العام لطلبة تونس مدعومين بعناصر من خارج الكلية للأسف، ومدعومين كذلك مسلحين بالهروات بدون مسببات، يعني العنف بدون أي حتى كان من بين الأسباب التي من خلالها برروا عنفهم أنه بعض الطلبة الذين قاموا بالتظاهرة كانوا يرغبون في تلوين علم فلسطيني موجود على جدران كلية الحقوق بتونس احتفاء بهذه الذكرى. فما كان من طلبة الاتحاد العام لطلبة تونس إلا أنهم رفضوا من الطلبة أن يقوموا بمثل هذا التحرك، وقالوا أنه هذا العلم هو ملك الاتحاد العام لطلبة تونس ولا يحق لأي طرف أن يتصرف فيه. وتعرضوا بالعنف إلى مجموعة من الطلبة، وكان من بينهم الطالب عبد الحكيم وهو من طلبتنا، وتعرض معته إلى إصابات مباشرة في البطن وفي الوجه، ومما استدعى نقله مباشرة إلى مستشفى شرنيكول بعد تعرض إلى إصابات خطيرة، خاصة أنه كان عامل عملية على مستوى البطن. واضح. طبعا في اليوم التالي وبدعوة من شباب النهضة بالجامعة قمنا بدعوة الاجتماع عام أردنا من خلاله أن نندد بالعنف الذي صار في ساحة كلية الحقوق بتونس، وكذلك أن نؤكد على حق كل الأطراف في حرية النشاط داخل الفضاء الجامعي. فما راعنا كالعادة إلا أنه عناصر الاتحاد العام لطلبة تونس رفضوا أن نكون في ساحة الجامعة من أجل إيصال صوتنا للطالب، بل أنهم ذهبوا للقول أنهم سيعلقون المشانق للطلبة الإسلاميين وخاصة منهم طلبة الحزب الحاكم، ويقصدون هنا طلبة حركة النهضة. وأكبر دليل على ذلك هو البيان الذي نزل بتاريخ الأربعاء 4 أبريل للاتحاد باسم المكتب الفيدرالي لكلية الحقوق والعلوم السياسية بتونس، التي يقول فيها المكتب الفيدرالي للاتحاد الآتي: أننا لا، وفي خصوص ما حصل من عنف، وصفه الموضوعي أنه بسيط جدا مهما مهما حاولوا تضخيمه، فإننا نؤكد أننا لن نرفض العنف الثوري المنظم ونتبنى ممارسته كلما استدعى الأمر ضد العملاء والخونة والمتاجرين بمقتضى الشعب. حركة النهضة أصبحت من الخونة والعملاء، والاتحاد العام لطلبة تونس يبرر العنف ويتبنى هذا المسار داخل الجامعة. سي منير، البيان اللي كان يقرأ فيه سي زياد فيه حسب ما قرأ هو فيه إقرار بالعنف.